يا توانسة بلادكم صغيرة من أصغر البلدان في العالم، لكن تاريخها كبير عريق ويشرف. احنا بربر، قرطاجانيين، عرب، مسلمين، وزارونا الطليان، المالطيين، الأتراك، الفرنسيس، الألمان. هذاك علاش التونسي مثقف، متفتح، زهواني، كريم وشجاع. تونس بلاد الكهنة، عليسة، حنبعل، ابن النعمان، بورقيبة، فرحات حشاد، سيدي محرز، سيدي منصور، سيدي بوسعيد، شكري بالعيد، البراهمي، علي بن عياد، علي الرياحي. سمعك بسكات سهرت نبات، نحكي لك رواية حكايات وحكايات تونس بالذات. اسمع للداية، في قديم زمان كان يا مكان مرا من لبنان حبت تتمان وتتهنى من البلدان بالرجال الشعان، في كل مكان خافوا الرومان من قرطاجنة. لد عليسة، لد حنابعة، لد أمير الكرب، لد أسلوبة، لد بربرية، لد عربية، لد إسلامية، جد في تونس فاتت سنوات والهجرة بدات من المدينة وفات الظلمات والموجودات لقات السكينة. الإسلامان في القيروان حضر وشان علم الأركان بالعربية، خذوا دروس وعطوا دروس علم النفوس سر وقاموس ورياضيات. بلاد سيدنا محمد صلي وسلم، بلاد سيدنا علي، بلاد الزيتونة، بلاد سيدي بوسعيد، بلاد سيدي منصور، بلاد سيدي محرز، بلاد ابن خلدون. الخمسينيات والحرب وفات حرب الاستعمار، جات الحريات كنسة ورنات خرجوا من الدار. مهما كان راهو طول زمان ولا ولات حقوق هاك الراجل في المساواة. يتريد تونس تبنات إلى الأبد في وقت العاجل بالسماوات. بلاد بورقيبة، بلاد حشاد، بلاد الشابي، بلاد حبيبة بسيكا، بلاد الغريبة يهود ولاد بلاد، بلاد حرية، بلاد بلاد تونس. عام 2011 التونسي ما بغاش ديكتاتورية، قام رولة الحواس. شكون اللي ما مشاش يحب الحرية؟ الشعب غضب، ابن المهب، شارع لهب، رصاصي صب، خرجوا بلا خوف. الشعب غضب، كرامة وحب، عزة وأدب، نقرا وحساب وكل شي مكشوف. بلاد حرية، بلاد بلا سلطان، بلاد هنية، الجبال بلا بركان، بلاد غنية، بلاد ناس زمان، بلاد قوية، بلاد بلاد تونس. هات سمعك بسكات
حكايتنا وفات جات النهاية ذات الذكريات عمرها ما وفات كل يوم بداية ذات الذكريات عمرها ما وفات.